كاين شجر يطيش تحته زبله ذات حشاك، وكاين اللي يطيش تحته القراعي وال vide. شفت فيديو عن rond-point الكبير هذيك تاع ولاية الواد، كي تفوت في النهار ولا في الليل سمحه، كي تشوفها بالدراون الفوق يابسة كلها شهبال البلاد. والله ثقافة التشجير هنا في البلاد ناقصه ناقصه بكمية كبيرة ياسر. احنا ما عندناش ثقافة التشجير والوعي الاجتماعي معناها في الولاية، المنطقة تاعنا احنا هنا. وحتى مثلا لاحظت معناها الايامات والسنين اللي فاتت، حتى واحد كاين واحد نعرفوه حتى هو مشهور معناها معروف في اللايفات، دار حملة تاع تشجير، كان ينحوا له فيها ذات دول التشجير قدام دياره ولا قدام ولا في تروتوارات ولا في حاجة، تحمل هو، كان اللي عطاه وكان اللي دعمه بالدراهم، ولكن والو، كان اللي ينح وكان اللي يقول له بارك الله فيك، معناها كاين منه ومنه. احنا ماذا بينا المشكل تو مش ذر صغار يفسدوا ينحوا فيه شجر ولا يحرقوا فيه، ولا تو عادوا كبار ذات، كاين مش قابل ذات يقول لك ما تحطليش قدام حوشي، ما ديرليش الشجر قدام الحوش، ما نحتاجش. شفت فيديو عن rond-point الكبير هذيك تاع ولاية الواد، كي تفوت في النهار ولا في الليل سمحة، كي تشوفها بالدراون الفوق يابسة كلها شهبال البلاد. عن واش؟ حني ماذا بينا التشجير يعم، خاصة ال centre-ville والبلايص منا ومنا، كي تولي خضرة كما قالها صاحبنا اسماعيل الفيولي، خضرة بإذن الله. حنا هذه نحوسوا عليها، مش حتى في la ville هنا شوف الشجر كاين اللي منحين ذات، كاين شجر ذات ليه قريب 60 و70 سنة، وكاين ليه 12 سنة، وكاين ليه 15 سنة، وكاين اللي نحاه. حني ماذا بينا الشعب كل، كالصغير كالكبير كنساء كرجال، كاين شجر يطيش تحته زبلة ذات حشاك، وكاين اللي يطيش تحته القراعي وال vide وياسر حوايج هم عارفينهم. حنا ماذا بينا تكون ثقافة تاع البلاد هنايا من ناحية التشجير وتكون خضرة وتبان على الولايات الأخرى خير منا، ما همش خير منا. هاك شفت مثلا بلدية قمار كيفاش خضراء من الدخلة للخارجة، حنا ما عندناش هذه. وين مليون شجرة ماذا بينا تولي 2 مليون 3، حنا خلي يزيد تخضار، نظن ما تزيش مليون شجرة. بصح مبادرة سمحة وتشجع العباد وتشجع الغاشي، خاطر شيء هات الوعي الاجتماعي يتقبلوا الشيء هذا. وين.